استاذ مصطفى. نعم دكتور. بكل امانه وبكل صراحة اريدك تنطيني رايك باختصار بهاي المنتجات. طبعا هي هاي المنتجات بدون مجاملة انها منتجات جدا جدا مفيدة. من مسند الظهر الى كرسي الحمام الى مسند الحمام الى مسند السرير، طبعا كلها تفيد بالحياة يعني وتسهل مو بس على ذوي الاعاقة وكبار السن، على المساعدين، لانه المساعد مرات دا يتعب انه مثلا بكرسي الحمام يتعب من ناحية انه يوقفه ويقعده، هذا كلش مهم انه الكرسي مال المرحاض حشاكم انه ترهم على جميع المراحل، ومسند الظهر هو هم مساعد انه الشخص يقوم يساعد نفسه ويكون الظهر بشكل مستقيم، وكذلك المسند المتحرك المرحاض مال المقبض. اي المقبض انه يقدر يشيل حتى يشيله بالسيارة الشخصية مالته او بجنطه السفر، هذا الشيء سهل. يعني مثلا اكو فنادق اذا يسافر، اكو يعني حج عمره يروح، فهذا الشيء راح يساعده انه يثبت مكانه ويساعده بالامان ويقدر ينهض نفسه. وكذلك المساعد السرير ايضا حيقدر يستفاد انه اكو ذوي اعاقه او كبار سن انه يريد يسقط، فهذا الشيء راح يحميه ويساعده بالنهوض. طبعا هي خزانه معودتنا انه تحمينا. اشكرك. وانه دائما تجيب الشغلات الفريدة والمختلفه بالعراق. مقولتنا في كيزان مع كيزان، فقراتك وعظامك بامان. طبعا من كيزان نتمنى لجميع كبار السن ولجميع ذوي الاحتياجات الخاصة صحة وعافيه، وان شاء الله ما تحتاجون هاي المنتجات. ونذكر انه كيزان مو فقط متخصصة ببيع المراتب الفاخرة، لا، احنا نجيب كل المنتجات المهمة لذوي الاحتياجات الخاصة اللي يحتاجوها بممارسة حياتهم اليومية واللي ما موجودة بالسوق اصلا. نذكر مرة ثانية مع كيزان، مع كيزان عظامك وفقراتك وعضلاتك بامان. فقراتك وعظامك بامان. مع السلامة. مع السلامة.